Alhamdulillah.
أفلج الأسنان بعد أسنايا وفي الأقوال والذوق يراك النور جناوي فتحنا باسم فتح فتح الخير أنوار سكرنا الله سعولي فهاب الهام سجد مقادم لين الرادي عليا لين الكافي هل تدري بنادي يا سنينا أسيل القادي تام القادي ليل الرادي عليا وليل الكافي هل تدري بنادي يا سنينا أسيل القادي تام القادي ليل الرادي عليا وليل الكافي هل تدري بنادي محمد يا سنينا أسيل القادي تام القادي ليل الرادي عليا وليل الكافي هل تدري بنادي بادي سبيل وسوق القيل عظيم طيب الأخلاق يليق صاته الحالي لو المصطفى وسينا أزيل القادي تام القادي ليل الرادي عليا وليل الكافي هل تدري بنادي يومتك فنرجو الله أن يجزيه خيرا للجزاء على الأصحاب والأهل من الرحمن سيدنا الأسين الغادي دام القادي ليل الغادي عليا وليل الكافي هل تدري بنادي بادي سبينا فيا ربان وراكي الخالق ليل الغادي عليا وليل الكافي هل تدري بنادي بادي فبينا رجائي منك غفران لسلبنا سلوان وللأسلاف والأخلاق بمن مستمع يا زين الأسيل خالدا بليل الغاب عليا وليل الكافي هل تدري بنادي بادي وجدت رجائي من غفران لسلبنا سلوان وللأسلاف والأخلاق بمن سمع